وينه لا بد وينه، لا انا ولا اللي مسمى جمهوره سامعينك بكفك وفك الفك، واجهني بكل اللي عندك، لا تصطك توقف في محلك، لو رجال فيني احتك، اترك شغل البي سي بي بي، نظر طفل وارعد عندك ما يقطع، واجهني ويكفلك بس تتمحن، كل من ناصرك وآزرك بكف اليد انعد، عن جد انك اثبتت لي بعدك طفل بالمهد لك، انا بصرخه مني عارف راح تشوفني تحتك ترتبك، كانك شايف ساوي تصير ضحية نفسك، والخلاصة راح يصيبك عنان فيك افكار اطبق ما خطرت ببال، جيل نسوان ذا الهوان، هذا زمان زمني ودنا نسوي زعام، لسه حروف ودوب انسام واحنا عاصفة كلام، لسه نستعرض واستعراض نقم عليه كل حد، بس فهموني وش بتسووا لو يقلب الامر جد؟ ها؟ يلا خابره والله عليه، والله 5 دقائق 5 دقائق. 5 دقائق 5 دقائق. يعني انا سويتها على مسؤوليتي واحترمتكم وشباب وشباب. الله والديك، يا حيدر لا حيدر هو، لا لا حيدر. انت حيدر راح ينزل عليك خصنا على التعيين. الرابع حيدر، حيدر. خلينا ننزل. يا وليد يا وليد شنو، خلينا نشوف فوقه. هذا بالحاسبه يطلع عالي. لا صار مواقف. واحد يلزم له المايك، واحد يلزم له المايك. راجع اضرب القوافي كالرصاص فيكم، اسد الطلق لساني حي قاتل، ما مجبور لكم اهددكم، من رابر ورا رابر سبني وما لي قرار، كم من عاهر شفت بيوم اني فيهم انهل، صالي للسيوف صارم يرتفع جد الحديد، قالوا ما غير اسلوبي لاني ما جيت التقليد، انا كيماوي مبيد والساحه فيها سرطان، الجرعة الاولى للتنبيه اخشوا ثورة البركان، تضيف حمم من اوزان، لو ان الاوان الان انام دي للرسالة، ما محتاج لقب فنان، ما محتاج معجبات، ما محتاج كاميرات كم عني ب MP3، ما محتاج فيديو كليبات، الاستوديو اللي يسجل لك ما مرة ضبط اسلوبك، ولا شاعر اللي يكتب لك كان هو سبب عيوبك، تحت دفتر الخليج والقى بياض التاريخ يكمل. الله الله. تبون اغني؟ يلا تبون اغني؟ ارجع عن القسم التحدي، اعطوني رابر قدي مو ارض تدري اوه shit. يخرب بيتك. تبون اغني؟ ارجع عن القسم التحدي، اعطوني rapper under مو under ترفيع اللون، خليه يكون ضدي، صدقوني الودي ودي اخل shit. ماشي. صدقوني يكون ضدي، اهجد خليج بكبرى عن طريق الميكروفون. خلاص استمر. يلا رايدم، يلا رايدم. نزار نزار علو علو نزار. يلا رايدم رايدم يا ولد احذر لا تسمع هزيري. علي صوتك. احذر، يلا يقول يلا احذر لا تسمع هزيري، قد تلتهب اذنيك، ظهري جف ما ظلت نقطة من قد ما بختك بني وانا بمكاني، اطلق سلاح MK 77 كلمة قنابل نووية تلحقك، لو رحت للصين بقلب شكلك مثلهم، بعد هطلق فسفور الابيض اشوه جسمك، لو صربك كذا مجال لا يعرف انا غضيبي والرمل ثالث. ليش؟ ليش؟ دسار دسار دسار، اخر شيء دسار. دسار دسار. لا تسحق، لا اضربك block. يلا دسار. انجليزي انجليزي. عليه شوية عليه. الساحة عبارة عن فضايح مهاجم سرنا العن، لو كنت ما تدري تسري، لو أمرت وجودي يسبب كآبة، يسبب أحمر من السر، أطبق ما أبغى مشي ما أريد سميني سر، الدمع يخر من أفواه أعدائي، كني دعاية قرمة شوف شر من شري، لأنه شري جسد شر، تدور فر من فرك الثاني جسد. ماشي يلا.